السلام عليكم. معكم اليوم عبد الهادي ميري. اليوم غنشوفوا لو سيستيم دو سسبونسيون. هذا لو سيستيم دو سسبونسيون كيتستعمل في السيارة باش يقوم بامتصاص الصدمات الناتجة عن تشوهات سطح الأرض، والدور ديالو كينقسم جوج ديال الأدوار. Il garantit une bonne tenue de route en maintenant un contact permanent entre les roues et le sol. كيخلي واحد التواصل مستمر ما بين العجلات ديال السيارة وسطح الأرض. الدور الثاني كيفلتري لنا هادوك لي زوسياسيون ديال لي غو، دونك كيقوم بعملية تصفية الذبذبات ديال العجلات باش يعطينا الكونفور ديال لي باساجي، وحتى الحماية ديال الأعضاء الميكانيكية ديال السيارة. مبدأ الاشتغال ديال هاد السيستم هذا كيقوم على الاستعمال ديال مجموعة من الأعضاء الميكانيكية والعناصر الميكانيكية أولا الغازية اللي كتكون قابلة للتمدد. دونك سو سون دي éléments élastiques qui sont interposés entre la carrosserie du véhicule et les trains roulants. من بين هاد les éléments كنقدروا نلقاو les barres de torsion, ressort hélicoïdaux, masse de gaz, sphère par exemple اللي كتستعمل في لا مارك سيتروين، اولا ressort à lame. دونك هاد المجموعه ديال العناصر الدور ديالها انها كتابسوربي هذوك لي شوك اللي هما ناتجين عن تشوهات سطح الارض. دونك سو سون دي شوك بروفوكي بار لا ديفورماسيون دي سيرفاس دي سول. Donc, la suspension des véhicules ne se résume pas aux ressorts et amortisseurs. Les pneumatiques font partie intégrante de la suspension ainsi que les sièges du véhicule. Donc, ملي كنهضروا على سسبونسيون ما كنقولوش ان لي زامورتيسور او لي روسور هما لي زيليمون برينسيپو في لا سسبونسيون. كنقدروا نلقاو حتى لي بنوماتيك لي غو او لي بنو، هذيك لا ماس دو غاز اللي كتكون فيهم او لا ماس دير اللي كاينه فيهم جو ان رول دو سسبونسيون. لي كوسان او بيان لي سياج، حتى الكوسانات ولا مقاعد السياره كيلعبوا واحد الدور في لا سسبونسيون. هنا غنشوفوا الكومبورتمون ديناميك دان فيكل. شنو هما لي موفمون اللي كتقدر دير السياره؟ يعني كل موفمون عنده واحد الاسم او لا كل حركه عندها واحد الاسم. اول حاجه خاصنا نعرفوا انه كاين واحد 3 ديال لي زاكس اللي عندهم علاقه بهذا الكومبورتمون ديناميك دان فيكل. عندنا لاكس الاول او اكس اكس دو رولي، لاكس الثاني او ايغريك لاكس دو طونكاج، لاكس الثالث او زد لاكس دو لاسي. دونك هاد لي زاكس لو فيكول كدير واحد مجموعه ديال لي موفمون اوتور هاد لي زاكس، وكل موفمون عندها الاسم ديالها. باغ اكزومبل السياره الا دارت واحد الحركه اوتور دو لاكس دو رولي كتسمى هاد ديفورماسيون الا هاد الموفمون كتسمى رولي. دونك ce sont des oscillations de la caisse autour de l'axe longitudinal OX. يعني بحال الطوموبيل كتلعب ما بين اليمين واليسار غوش ادغوات، مره كتبومبيل الغوش مره كتبومبيل ادغوات، يعني يمين يسار بحال الشكل هذا. عندنا طونغاج او غالوب، oscillation de la caisse autour de l'axe transversal. يعني داك لاكس ترانسفيرسال او ايغريك الطوموبيل ملي كتبدا تدور حول هاد لاكس يعني بحال كتوقع عليها لوسياسيون تذبذبات يعني من الامام للخلف، يعني الامام للخلف كتعطينا هاد طونغاج. بومباج ديبلاسمون دو لا كيس سويفون لاكس فيرتيكال، يعني الحركه ديال جسم السياره او لا لا كاروسري، يعني بحال هكا الطوموبيل كتبدا غدا وكتنقص كدير في البومباج غدا وكتبومبي. الموفمون اللي هي لا سي روتاسيون دو لا كيس اوتور دو لاكس فيرتيكال او زد، يعني لاكس فيرتيكال اللي طالع من الوسط يعني فيرتيكالمون من لاكس ديال اولا من المركز ديال السياره يعني فيرتيكالمون الفوق. الا دار السياره بحال دارت يمينا او يسارا وتور ديال هاد لاكس حول هذا المحور، فهاد الموفمون كتسمى لاسي. عندنا الموفمون اللي هي سويفون.
Au démarrage, l'inertie provoque un basculement suivant l'axe OY qui délaisse l'essieu avant et surcharge l'essieu arrière. يعني وفي الوقت ديال الديماراج هذا الكابراج هذا كيتميز بان لا شارج ديال السياره كتولي محطوطه على ليسيو arrière وكتطلق ليسيو افون. دونك ليسيو افون كيتطلق وليسيو arrière كتولي لا شارج يعني كطوموبيل كتكابري. بلونجي اللي كتبقى او مومون دو فريناج ملي كتفريني بواحد السرعه الوزن ديال السياره كيولي فوق ليسيو افون. دونك لا شارج كتولي على ليسيو افون اي il délaisse ليسيو arrière وليسيو arrière ما كتكونش عليه لا شارج بزاف. دونك هادو هما لي موفمون اللي كيتميز بهم الكومبورطمون ديناميك دان فيكول. roulis lacets et tangage. السياره في لا سسبونسيون كنقدروا نلقاو انه كيتستعملوا لي غوسور. ماشي كنقدروا هما ديجا كيتستعملوا لي غوسور مي لي غوسور لانكونفينيون ديالهم انهم ملي كتبقى لا سسبونسيون نعاود نرجع البريزونطاسيون ملي كتبقى لا سسبونسيون الا كانوا كيتستعملوا لي غوسور بوحدهم فالغوسور كي ابسوربي هذيك لينيرجي ديال لوسياسيون بيان ديال لو شوك ومن بعد كيعاود يخرجها. دونك il absorbe l'énergie des chocs mais il restitue cette énergie. دونك الطوموبيل كتبدا غادا بحال كتبدا غادا وكتنقز ب سويفون لهاديك لينيرجي ريستيتيي بار لو غوسور. Et chaque ressort est caractérisé par sa raideur الصلابة ديالو. الصلابة ديالو اللي كتساوي F على X. F هي لا شارج و ديفليكسيون اللي هي X. باغ اكزومبل اللي كانت عندنا واحد لا شارج ديال 100 ديكا نيوتن كنقسموها على ديك 35 اللي هي ديفليكسيون كتعطينا شحال ديال لا غيدور الوحده ديالها هي ديكا نيوتن متر. لامورتيسور دونك هنا عندنا واحد لا سوليسيون اننا نستعملوا لامورتيسمون مع هذوك لي غوسور. دونك الروسور كي ابسوربي لو شوك ولكن كيبقى غادي وكيعطينا دبدبات كيبدا غادي وكينقص. دونك خاصنا واحد ليليمون اللي غادي يغالونتي لينا هذوك لي زوسياسيون ديال الغوسور. دونك سي لامورتيسور. دونك l'amortisseur est fixé d'un côté de train roulant et de l'autre à la caisse. من جهة لاصق في train roulant ومن الجهة الأخرى لاصق في la caisse. À chaque débattement, un piston se déplace dans un cylindre rempli d'huile. هذاك البيستون كيديبلاصا في داك السيلندر اللي فيه الزيت وهذاك البيستون فيه لي زوريفيس كاليبري باش يدوز عندنا الزيت بواحد المومون اللي هي لون بواحد السرعة بطيئة. هاد لي زامورتيسور هيدروليك نقدروا نلقاو جوج الانواع المونوتشيب والبيتشيب تقريبا ميم برانسيپ دو فونكسيونمون. الاختلاف كيكونوا في لي زيليمون وفي لي زافونتاج ديال كل تيب وعلى حساب الاستعمال ديال كل تيب. كنلقاو النوع اخر ديال لي زامورتيسور سو سون لي زامورتيسور ا غاز كيكون فيهم واحد النوع ديال لي غاز. باغ اكزومبل كيتستعملوا في السيارات الهوت غام اوجوردي كنقدروا نلقاوهم في البي ام باغ اكزومبل فيهم لي زامورتيسور ا غاز وبيان لي زامورتيسور بنوماتيك كيتصنفوا في لا سسبونسيون اللي هما لا سسبونسيون بنوماتيك. تيب d'amortissement كنقدروا نلقاو simple effet ou double effet. Simple effet, seul détente du ressort est amorti. Double effet, la détente du ressort, rebond de la caisse et la compression, abaissement de la caisse sont amortis. Donc, في الميتريز ديال التونغاج لا تونغاج au galop est limité par l'utilisation des suspensions de raideur différentes à l'avant et à l'arrière. باش ما يكونش عندنا واحد التونغاج يكون عندنا واحد كما شفنا قبيله ان كاين هي موفمون اوتور دو لاكس او اي داك الطونغاج دونك اون افون ان اريير. باش ليميتيو هاد الطونغاج كنستعملوا واحد دو تيب ديال لا سسبونسيون او بيان دو ريدور دو لا سسبونسيون
entre les trains avant et les trains arrière, ou bien la suspension avant et la suspension arrière. Et pour la maîtrise du galop, et pour limiter les roulis, les bras, euh, pardon, maîtrise du roulis. Pour la maîtrise du roulis, des bras de suspension d'un même mission sont reliés par une barre de torsion de faible raideur, appelée barre anti-roulis. Donc, تستعمل واحد لا barre de torsion كتسمى barre anti-roulis. كنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجة في هاد لا فيديو بالنسبة لي ستاجير اللي عندهم هاد الموديل هذا. غير هو حنا كنحاولوا نشرحوا بسرعة على حساب الوقت وعلى حساب لا طاي ديال الفيديو. وشكرا، نشوفكم في فيديو آخر إن شاء الله.